هو صحيح الريسوني تكلم كلام خطير جدا، وليس سهلا أبدا أنك تنفي وجود موريتانيا وهي دولة بحكومتها وشعبها وأرضها تقول لهم أنتم غلطة. حتى لم يقل بأنهم مثلا دولة ضعيفة أو دولة صغيرة، لا هو نفاهم تماما، قال ليسوا دولة أصلا. طبعا أنا لا أقول بأن موريتانيا صغيرة ولا ضعيفة، لكن أقول لو أهون يعني من أنك تنفي وجود أمة كاملة. لكن يبقى رأي الريسوني يمثل نفسه فقط، وليس رجل في الحكومة أو يمثل مثلا فئة كبيرة تحمل نفس أفكارها التوسعية، هو رجل واحد فقط. لأن وزير خارجية الجزائر رمضان عمامرة قال بأن المغرب دولة توسعية، وأن في دستورها تقول بأن هناك حدود حقة. كيف يقول بأن المغرب تقول بأن لها حدود حقة؟ له في الدستور أيضا. يا إخوة، يجب أن يعلم بأن كلام الريسوني يمثل الريسوني فقط، آراء شخصية وشخص واحد ده. حافظ الراجل عمامرة الريسوني واحد، شخص واحد كيتكلم صفته الشخصية. الرأي نتاعو هو واش مسؤول في الدولة. الصحراء الشرقية ديالنا أكلت قطعة من طرف الجزائر. لا. واش وزير في الحكومة. الخريطة اللي خصها تكون في المغرب وهي الخريطة التاريخية. لا. حنا حدودنا كتمتد حتى لتيديكلت من الجهة الشرقية واحد، وحتى الواد السنغال من الناحية الجنوبية واحد. قصة المغرب مع حدوده الحقة والتاريخية ليست جديدة ولا ينكرها إلا جاهل. نحن نؤيد بحرارة مواقف الشيخ الريسوني أن المغاربة وعلماءه لا يمكن أن يتركوه فريسة للمشاغبين. كيتكلم صفته الشخصية. الرأي نتاعو هو ماذا يخيفنا أن نعلنها للعلن. واحد. فنحن مع أميرنا لاستخلاص حقنا، ولو دعانا إلى مسيرة أخرى كما قال العلامة أحمد الريسوني لرفعنا مصاحفنا وتوكلنا على ربنا وذهبنا لنقيم في تندوف حتى تعود أرضا مغربية كما كانت عليه. كيتكلم صفته الشخصية. الرأي نتاعو هو واحد يقول جهاد وواحد يقول حملنا مصاحفنا. هل نحن كفار يا قوم أم هؤلاء جاءوا بدين جديد؟ أنا أتمنى أن أرى هذه الفئة في مسيرة حقيقة. تخيل هكذا مصاحف وزحف ويقيمون في الصحراء، وهيا بنا إلى تندوف، اضربوا الخيام يا بني مزحف، سوف ننام الليلة هنا ونواصل الزحف. كيف حال بطنك يا زحيفة؟ رأيتك مسرعا وسبقت القافلة، وأرى نارا من هناك، أعتقد بأننا اقتربنا يا أهل زحيف. يا قبيلة بني مزحف، ألا تكفوا عن هذا التبهليل؟ هل تريدون أن تقتلوا سكان الأرض ضحكا؟ هو حقيقة هو شخص واحد فقط، الريسوني فقط، ويمثل أفكاره هو فقط. لا هذا وزير سابق، ولا هذا رئيس أو عضو في البرلمان يتكلم في قناة رسمية، ولا هذا دستور المغرب يتكلم عن الحدود الحقة، ولا هاته كتب مدرسية تنفي وجود الجزائر وموريتانيا وتسقط حدود الجزائر، وأيضا تربي الأطفال على هاته الأفكار، ثم يقول لك هذا رأي الريسوني فقط. ثم لماذا الجزائر وموريتانيا فقط يا أهل زحيف؟ ازحفوا مثلا إلى تونس، وازحفوا أيضا إلى الأسفل نحو النيجر مثلا. ما دامت بطنك تتحمل الزحف، ازحف يا أخي، ازحف لا تتوقف. اليوم غادي نتكلم لكم على ضم المغرب لتونس. تونس حتى هي في واحد الحقبة تاريخية كانت ضمن التراب المغربي. الجزائر كانت ترابا مغربيا. إذن الحدود التاريخية، الحدود الحقة للدولة المغربية، فهي تشمل هذا المجال الشاسع اللي هو السودان الغربي. لك تونس في واحد الحقبة كانت ضمن التراب المغربي. اقرأوا التاريخ. أنت لا تعرف كيف تنطق كلمة تاريخ وجاي تعلمنا التاريخ. يا أخي روح تعلم التاريخ أولا. لا، أنا أقصد تعلم التاريخ حرفيا يعني. فلتذهب أنت زاحفا ناحية تونس وإخوانك من هناك ناحية الصحراء. لماذا عندكم مشكلة مع الدول؟ يا أخي مسلمين وعايشين يصارعون حياتهم، خليهم فيما هم فيه. ولا غركم يعني أنكم أقوياء فتريدون التهام إفريقيا؟ أقصد أقوياء في الزحف يعني. خلاص خلينا من شمال إفريقيا، ممكن ظلموكم وافتروا عليكم. قولوا لي الآن كيف نظرتكم لدول الخليج مثلا. نأخذ مثلا دولة خليجية، يلا. في 2011 في ربيع 2011 تظاهروا في درعا ودمشق ودير الزور لكن لماذا لم تبدوا هذا التعاطف والتضامن بحجم مع ما حدث في البحرين؟ أنا أقول لك جواب يمكن يكون طريف أو مضحك. أنا البحرين لا تساوي عندي حتى سوق الأربع، فأنا ما مشغولش بالبحرين أصلا. انت شايفني ما ضحكتش على هذه الفقرة الكوميدية صح؟ لا، أنا ضحكت حتى شبعت لما كنت ننتج الفيديو. قبيلة بني مزحف دمهم خفيف.
قال لك البحرين لا تساوي السوق الأربعة. هل تقصد أن الدولة الكبيرة جغرافيا يحق لها احتقار الأصغر منها جغرافيا يعني؟ أنت مقيم في قطر يا فضيحة الشيخ. معلش فهمونا يا أخي ما قصة هذه الأفكار، لماذا يعني؟ لنقل أنك أنت عندك قصر كبير وبيوت كثيرة، وجاء أخوك المسكين وأخذ منك بيت صغير لا يساوي حتى السوق الأربعة، خليه عايش فيه عادي يعني يا أخي، هذا أخوك. المغرب هو أمة دولة، المغرب هو حضارة، المغرب له تاريخ، المغرب له امتدادات، المغرب له حق الإمارة المؤمنين التي تمتد في شمال أفريقيا، تمتد في المنطقة المتوسطية في أوروبا، الامتداد الإقليمي الروحي. الله أكبر، هذا لو ما ينقطعش الانترنت يخرج للمجرات يسبح فيها عادي. الفرفارة الأسطورية خرجت عن السيطرة. هذا قال لك المغرب له حق إمارة المؤمنين. أنت أخذت تتوسع وأخذت العالم كله، لكن لماذا تركت أمريكا؟ أنا هذا اللي حيرني والله. أنا خايف يجي يوم وتقولوا أمريكا أرض مغربية، والله هذا اللي ناقص. أمريكا أرض مغربية اكتشفوها البحارة المغاربة قرن زمارة وما كانوش داخلين ليها باش يستعمروها. فما تجيكش عجب أن جدودك وصلوا في الحكم لأعماق النيجر، وأن إسرائيل كيحكموها مغاربة. وما تعجبش إلا قلت لك ميريكان ما اكتشفهاش كريستوف كولومبوس، بل اكتشفوها المغاربة. استنى خلينا من أن أمريكا أرض مغربية عادي، أنا تعودت عليكم. أنت قلت إسرائيل يحكمها مغاربة صح؟ واللي محتل فلسطين ويقصف شعبها هم اللي يحكموا إسرائيل. إن شاء الله معلومة يعني، لكن عادي أنتم لكم الحق في كل شيء، وعندما تنتهوا من كل هذا تدخلون الجنة، لأن بعد فترة ممكن يجيك واحد من هؤلاء التوسعيون ويقول لك الجنة أرض مغربية عادي. أنتم الآن تتوقعون أن آتيكم بشخص يقول بأن الجنة أرض مغربية صح؟ لا الصراحة أنا لم أجد هذا، الحق يقال يعني. تخيل يجيك بشار الأسد ويقول لك كل الأراضي من سوريا للأندلس هي أراضي سورية، وعندنا حدود حقة يجب استرجاعها، ويقول لك لأن الأمويين حكموا من سوريا للأندلس. طيب ما علاقتك أنت بالأمويين؟ أنت نفسك كنت تحت حكم الأمويين. فكذلك ما علاقة هؤلاء البغاة بالموحدين والمرابطين والخرائط العجيبة اللي كل واحد عامل خريطة ببرنامج الرسام ويقول لك نحن كنا إمبراطورية، وكل خريطة فيهم تناقض الأخرى. وأول خريطة وصاحب الفكرة هو أنا شخصيا أنا على فكرة على الفاسي، وأول من رسم لهم خريطة بقلم الرصاص وكتب فيها بإيده يعني كما هو واضح، كان جالس هكذا فتهيأ له يضع خريطة، وكل خريطة يضعونها تناقض الأخرى، يعني ما عندهمش خريطة هكذا واضحة يريدون استرجاعها. الشيخ أبو بكر أداب يقول لك عيب يا ولدنا، عيب يا ولدنا عيب. وأيضا نقطة مهمة رجاء، ما يجيش واحد يقول لي أنت تطعن في المغرب، أنا كل باغي أطعن فيه، أنا مع الجامي الإثيوبي وضد علي بالحاج وعباسي مدني بنو جلدتي من ذريعة الإرهاب والبغاة أمثال هؤلاء. وأيضا ضد من يقول عن أرض تحت حكم المغرب أنه يجب أن تتحرر وأن المغرب محتل، لأنه لا يوجد مسلم اسمه محتل. وأيضا والله ما عندي إشكال أن مغربي مسلم يحكم الأرض ونحن نسمع له ونطيع في المعروف، لكن لا تحتقروا دول العالم وشعوب وحكومات لها سيادة وهم مسلمون مثلك، وأنت تنفي وجودهم وأنت أصلا ضعيف يا أخي. بوتين ولم يقل هذا. المهم يا قبيلة بني زحيف، إن شاء الله يكون هذا آخر فيديو عنكم، فانسوا العبط هذا وهذا التبهليل وحاولوا أن تتعايشوا مع سكان الأرض بسلام، فأنا والله لا أريد أن أنشغل بكم. هيا فلتزحفوا في سلام.